سبحانك المكان، كيف المكان صافي. سبحان الله سبحان الله والطبيعة زي ما تشوفوا. شوفوا على طبيعة. سبحان الله المكان. وعلى مكان. سبحان الله والطبيعة. هذا وادي كله زراعة. شوفوا المنظر. نهر صغير. سبحان الله والطبيعة. فوزي اسمها نيكسلا. نيسكالان. اسمها نيسكالان. فكل لافتة توجهك لمكان ثاني أو منتزه ثاني أو راح نشوف. هذا منتزه يعتبر باركن خاص بالمنتزه. البعض بيجي هنا بالسيارة. أنت إذا جيت سياحة مثلا لهلسنكي أو فنلندا ومعك سيارة، استأجرت سيارة، فيكون أفضل لك وأحسن وأسرع. كيسكوس بيوستو. كيسكوس بيوستو. بيوستو معناه حديقة. طبعا المشهورين الفنلنديين ده الدولة الاسكندنافية. أوليتاسا معنى أوليتاسا بالفنلندي يعني we are here، يعني نحن هنا. هذا الوادي طبعا زي ما تشوفوا، الوادي اللي صورنا قبل شوية الطبيعة فيه. مكان جميل جميل. أنا في لافتة خريطة ثانية للمكان نفسه راح نشوفه. ف... فأنت إذا جيت زيارة مثلا، إذا حبيت استأجرت سيارة مثلا وجيت هنا سياحة، فيكون لك السيارة، فتكون بالسيارة أفضل لك، أحسن لك من المواصلات، وهذا فيكون أسرع. كيسكوس بيوستو سنترال بارك. هذا لوان توا. طبعا هذه الخريطة كامل حق المكان كله. النهر فانتا، يعني هذا المكان الفاصل بين هلسنكي وفانتا بالتحت، بس هو تابع لهلسنكي، يعني تابع لهلسنكي. يعني لما تبحث بالجي بس يطلع لك هلسنكي العنوان. زي ما تشوفوا، شوفوا على مكان، يعني شوفوا على طبيعة. سبحان الله. شوفوا على وادي. سبحان الله والمكان. سبحان الله. الله المكان. الله يستاهل. المكان. طبعا هذا النهر من نهاية المكان نفسه اللي صورته بداية النهر ونشرته بالقناة حقي بالفيديو الأول السابق. هذا نهاية النهر. طبعا المكان هو كبير جدا والنهر طويل، يعني بوسط الغابة من الأطراف. فالآن بنصور لكم من الجهة هذه، الجهة الثانية. الصراحة عجبني المكان. منظر المكان جميل جدا. سبحان الله والطبيعة اللي فيه، الأشجار والنهر والكراسي والأماكن اللي تجلس فيها والأشجار عندك. يعني يقولوا لك إنه هنا بيصطادوا سمك، والأماكن اللي تشوفه يعني المنتزه كامل. هذا النهر من حواليك. شوفوا على مكان. سبحان الله سبحان الله. طبعا هذا درج، يعني تنزل وتجلس هنا مثلا تصور.
وهذا الدرج ثاني، وهذا الدرج. مكان جميل، مكان هنا يكون أقرب إنك تصوره. سبحان الله. والنهر طبعا هذا المكان هو مكان مفتوح كبير جدا، فالبعض بيجي هنا زيارة يتمشى، والبعض بيسوي رياضة، بعض الحين يعملوا جري يعني رياضة، والبعض مع بايسكلت دراجة هوائية، فيجي هنا لأنه المكان كبير يجي يعمل رياضة ويتمشى بالبايسكلت. هذا النهر اللي شفناه الآن، النهر الأسود اللي باللون الأسود، هذا النهر، أطرافه اللي هي الغابة. المكان، شوفوا المكان على جمال المكان، سبحان الله. طبعا هنا في مكان تجلس، وهنا حق البايسكلت تطرح دراجة حقك، دراجة الهوائية إذا معك دراجة، ولما يكون معك سيارة. فالمكان هذا بعيد من الباركن أعتقد، بس تمشي يعني إذا تريد تمشي. طبعا في باركن في هذا المنتزه، في 2 باركن للسيارات اللي معهم سيارات، يعني لا تقلقش، في باركن لأنه منتزه كبير. حق البايسكلت هذا كرسي تجلس. الله، سبحان الله. والمنظر، جمال الطبيعة عندهم. عجبني هذا الكرسي والمكان هذا، تجلس هذا جنب النهر، اسمع صوت النهر. الفنلندية، أنصحك المكان هذا، مكان جميل. إذا أنت من عشاق الطبيعة والمناظر، تغير جو، تعال هذا المكان هذا في هلسنكي وقريب يعني، فتقدر تجي له بالقطار وبالباص، وإذا كان معك سيارة يكون أفضل وأحسن، فالسيارة يكون أسرع وأفضل. قبل شوية هذا النهر اللي ريف وطبيعة يعني ومزارع، فالمكان جميل جدا، يعني نقول إحنا سويسرا فنلندا، يعني فعلا يشبه الأرياف السويسرية، ونهر من الوسط، ومن خلفك بحيرة أو طبيعة أشجار أنا صورت دحين الجهة هذيك، وهذه جهة ثانية، فيلا نشوف. زي ما شوفوا على منظر، شوفوا على منظر، سبحان الله. شوفوا على منظر، سبحان الله. شوفوا على منظر. شوفوا على مكان. طبعا هذا المكان يعني عدو أحسن يعني إنك تنزل منه. شوفوا النهر، هذا مكان يستاهل.
المنظر النهر، منظر النهر جميل لفت نظري، يعني هذه تعتبر قدي ثالث مرة أجي لهذا المكان. مكان النهر جميل، والطبيعة اللي حواليه والريف والزراعة اللي حواليه والبيوت، سبحان الله. جسر. صغير بيمشي، والخلف النهر هذا النهر الكبير اللي بتسمعوا الآن صوته. هذه الثانية بس يعني يريد لك وقت كثير تصور، يصير لك 5 فيديوهات 6 فيديوهات 7 فيديوهات. فهذا المكان الثالث أو نقول المكان الرابع حول النهر نفسه، مكان سبحان الله الجمال اللي فيه. أنا كرسي تجلس، سبحان الله. والمنظر، شوفوا على المنظر هذا النهر، هذا النهر اللي تشوفوه. شوف المنظر كيف من أمام النهر، ومن حوالي النهر من هذه الجهة، من هذه الجهة اللي صورتها أنا زي ما قلنا لكم ريف، يعني زي الريف السويسري. أنا مكان تجلس سبحان الله. والمنظر سبحان الله، سبحان الله.